تمشيت في الرملة ومرت أنا المدهال وتذكرت أنا الشم معظم من الناس تجهالها، تذكرت ما قد فات من الحل والترحال يا لمضت رياح للعرفة مجملها مضالي مع بالوقت يا معدني وبال تهيط عصر اليوم يوم جيتها مدهلها مجاهيم سود ووافية ضافية الأشبال كبر خفف اللي على صوتها معجلها راعيها مع الخلفات يتبع بها الأسهال وراها العشاية تتبع صوتها بكملها تراوي على صوتها اللي صح هم تقتل قبل صوتك انت مهملها اليوم مرة هي صوت الرعد والمطر همال على الديت اللي صبت الماء مخايلها رعابها في زايف العشبة في الشمال وعرف صحارين ايدو عرفها قبايلها في شفتها ما ترد من شطة المحال أسريم على ضراب وسحقها قوايلها علىها وسوم للدواسر تسر الحال وسوم على جزل المراجلة تمثلها اليوم رفعت الصوت تمسكها قال إن قال على الصوت تاليها يزرف معولها يزين شب النار تمصبت الفنجال مع نحورها وفي ذيك قدنا نزولها وجزال السوالف من قبل طيبين الفعل تزيل الهموم اللي بصدرية ملايلها وسيع البنايد كل قرم طويل حبال جزال السوالف ودنا أنها يطولها وقاصر طويل الباع بالقول ولا فعال وسيع البنايد من ثقلتها تحملها اللي صار عندي إن شاء الله هقال يا رجال رحق شغلك وترك الزودة وزهلها مع ظهور نجم سهيل تالي شهر شوال على كل علم زينة تعلن وسايلها بعيد مثل الفايز والنت والجوال المتاح بعد من الحروب ومشاكلها سنين مضت لي أني شامت سر الحال اعتابي على الأيام باخر تعاملها مجاهيم عندي شوف أنها يسر البال وحصل لي ظروف وبعثنا الذودة بكملها وأنا أعرف وش أسوي وأنا علم الجهال ولا كان صرت وحيدة كيف أتحملها ترى البلد إلى المال يمدورين المال وربي لها عبره وقرانها أنزلها.